ويسعد لي مساكم يا متابعيني، شلونكم؟ شلون صحتكم؟ طمنا عنكم. لأول مرة اليوم عم طالع صوتي، قد أنا بحكي معكم متلبكة. فاليوم إن شاء الله لأول مرة، إذا كان حدا عم بشوفني ما تنسوا تشتركوا وتفعلوا زر التنبيه عشان يوصلكم كل شي جديد، وما تنسوا لايكاتكم الحلوة وتعليقاتكم. واليوم إن شاء الله نشوي كيلو كبابة، وعندي هون كيلو جناح، بتعرفوا بيواز وسلطة. طبعا هلا عندي اغسل الجناح واتبلن عشان يتشربوا ان شاء الله المساء بدي اشوي. وهون بعد ما غسلتن بالملح والمي نظفتن، راح اضيف لهم ملح، شوية زيت، عندي هون بهارات الفرود، وراح احط لهم بهار، وفليفلة رش، وانا عندي نص معلقة محمرة، وراح احركهم. هون بعد ما تبلته هيك طلع معي اللون، ونسيت كان ما اقولكم حطيت عصرة ليمونة مشان الزناخة. طبعا هون بعد ما فرمت السلطة بهذا الشكل، وهون عندي البيواز. طبعا راح عن بالي اعرفكم عن حالي، معكم ام عبدو من سوريا، هلا طبعا مقيمة بتركيا. وهون تبلت الكبابة بالبهار وملح. هلا يلا نبلش نطلعهم، بسم الله. بهذا الشكل صار معي، إن شاء الله ينال إعجابكم. طبعا هون خلصت ضميتهم، إن شاء الله ينال إعجابكم. طلعوا بهذا الشكل. وهون بعد ما خلصت ضم طلعوا بهذا الشكل. اعطوني رأيكم. طبعا أنا مالي شاطرة بالضم، بس عادي. طبعا هون بعد ما خلصنا الشوي، طلعوا بهذا الشكل، إن شاء الله ينال إعجابكم. المنظر كتير حلو وبشهي.